شفت الشاب ده عمل ايه مع واحد ضربه وهو صغير لما قابله بعد 25 سنة؟ عمل معاه ايه؟ شوف كده. من حوالي 25 سنة كنت شغال في بورسعيد، واحد خبطني من الصنعية قلم عمى عيني، فانا اتنحرت وما عرفتش اعمل معاه حاجة، ولا عرفت اضربه ولا عرفت اعمل معاه اي حاجة. كان طول بعرضه ما شاء الله، قاعد يضحك ويستهزأ كده. قلت له والله لو عدى عليه 100 سنة ولو قابلتك لا اخد حقي. هو كان من بلد جنبنا. المهم يقدر السماع العليم وقابله بعد من حوالي 10 12 سنة كده. بس كنت برضه في رمضان، وكنت في دورة رمضانية بنتفرج على كرة ومعايا اصحابي. قلت لو رحت ضربته اصحابي هيتلموا عليها، يسكت يا ابن رمضان كريم هتقابله تاني. ورب الكعبة لسه مقابله الوقت من نص ساعة. ماشي انا ومراتي لقيته واقف، قلت بس اما اروح مراتي وارجع لك. المهم رجعت له، قلت له انت من مش انت من البلد كذا؟ قال لي ايوه. قلت له فاكرني؟ قال لي مش واخد بالي. قلت له انت اللي كنت ضربتني في بورسعيد قلم وقلت لك لو بعد 100 سنه هاخد حقي. سبحان من مبدل الحال من حال لحال. دي كان طول بعرض، عدى عليه باكتر من 25 سنه وكان اكبر مني في السن. سبحان الله على الوضع اللي هو فيه الوقت. المهم فشيء بيني وبين نفسي كده، قلت يا ابني ده انت اول مره قابلته في رمضان وتاني مره قابلته في رمضان، ربنا يخليك تقابله في رمضان عشان ينزع الغل منك. ورب الكعبه لسه قايل له دلوقتي يا عم روح وانا مسامحك، وكانت سبحان من قدر وعفي. فانت لو اعانتك قدرتك على ظلم حد، تذكر قدره الله عليك ومفيش حد ربنا يبارك بيفضل فيك، على بس انا حاله. خفت تقول ضربك تاني. ربنا يبارك فيك، انا خفت تقول ضربك تاني. العفو، وانت تقدر تاخد حقك عند ربنا اجر كبير وعظيم. ربنا يجازيك خير.